السلام عليكم حبيباتي، كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديده. بسم الله من مروه. صراحة مروه عامرة ب la nouvelle collection، كيحمقوا زويونين الحويجات اللي مدخلين. شوفوا لي هاد l'ensemble هذا، عجبني الثوب ديالو البنات من الكريب. هاد l'ensemble البنات كيجي خطير في اللبسه. هاد ال veste اللي العين كتجي طويلة من اللور، يعني ساترة. الثمن ديالها ب 199 درهم، وكيف كتشوفوا الثوب ديالها واقف وراه ما كتكمش. عندنا هاد التيشيرت هذا اللي كيجي مع ال veste، بالحق هو كل حاجة بثمنها، يعني اي حاجة بغيتو تاخذوها، ماشي بالضرورة تاخذوا 3 pièces هكا مجموعين. عجبني الصراحة، اول مرة يدخلوا هاد الموديل، وحتى هاد الثوب اول مرة نشوفو في مروه. الثمن 119 درهم، كيجي حلو cute وفيه المقاسات البنات ابتداء من ال XS، يعني من اصغر مقاس. عندنا السريويل البنات كيجي large، كيجي عريض زويون صراحة ديال هذا الوقت، كيرد لينا البرودة. الثمن ديالو 149 درهم، وفيه المقاسات البنات من ال S حتى ال XXL. زويون الثوب ديالو خطير على حسابي، شي حاجة ما كتكمش البنات ما كتشرب. عندنا هاد l'ensemble حتى هو كيجي واعر في اللبسه. شوفوا لي كيتكون من 3 pièces، فيه الكيمينو، فيه التيشيرت، وفيه سروال جين. زويون صراحة هاد التيشيرت هذا كيجي مع اي حاجة، مع الكيمينو، مع les vestes. وللعلم البنات راه الثوب نفس الثوب ديال التيشيرت اللي شفنا الاولاني، نفس الثمن 119 درهم. شوفوا لي البنات les détails، دايرين له الدونطيل وهاد الشبيكه هذه من الجنب، صراحة جا زويون. الكيمينو هذا واعر، كل واحد شنو يسميه، يسميه كيمينو، كاين اللي يسميه gilet. المهم كيجي طويل وساتر وكيجي هماوي شيك في اللبسه ديالو. والثوب بنات ما نعاودش لكم، ثوب واعر الصراحة، عجبني الثوب ديالو. شوفوا لي الكميمات البنات راه كيجيو over، كيجيو عراضين، والثوب مبرد ومطلوق البنات، زويون صراحة. انا عجبني هذا الكيمينو هذا، تقدروا تنسقوه البنات مع شحال من لبسه. الثمن 229 درهم. mais الثوب البنات شي حاجة magnifique. مدخلين بزاف البنات بحال هاد التيشيرتات هادو ديال الصيف، مدخلين منهم بزاف، راكم غتشوفوهم معايا في هاد الفيديو. زويون هاد الموديل هذا كيجي على شكل فراشه. شوفوا لي البنات les détails اللي فيه زويون، وبزاف مركزين على البيض، تيشيرتات في البيض. الثمن 129 درهم. ها نتوما البنات فيه جميع المقاسات من ال S حتى ال XXL. انا اللي كيعجبني هو انهم كيوفروا لك جميع les tailles البنات. ها نتوما عاوتاني شكل اخر، هذا البنات الثوب ديالو راه قطن 100%. زويونين هادو البنات، كيجيو مع les vestes واعرين. 119 درهم. بالحق هذا فيه من ال S حتى ال XL فقط. كاين تاني هذا الديكور هذا، قلت لكم البنات مدخلين بزاف الابيض، حيت الابيض البنات كيتماشى مع اي لون. زويون شي حاجة مبرده البنات. شوفوا ليا حاطين منهم البنات كمية وفيرة. الثمن ديال هاد la chemise هادي ب 149 درهم، وفيها من ال S حتى ال XL فقط. زويون نتوما البنات واعر. كاين تاني عندنا هاد la chemise هادي اللي كتجي البنات في ال bleu ciel، عجباتني الصراحة زويونه. بالحق الثوب ديالها كيتكمش البنات، يعني لابت يعني هكا تعلق، ماشي غير تطوى وتحط هكا في البلاكار. الثمن 119 درهم. زويونه الصراحة. هاد السريويل هذا البنات عجبني، كيجي هكا slim وكيجي simple. الثوب ديالو magnifique، qualité الثوب ديالو الصراحة. كيدير ب 179 درهم، وفيه جميع les tailles. كيجي فنيون هكا مع لكسيوات، مع قويمجات اللي كيجيو هكا طوالين، كيجي واعر في اللبسه. الناس اللي كتعجبهم شي حاجة simple بحال هكا. هاد الجديد البنات كيحمق زويون. شوفوا لي الشالات البنات مدخلينهم وفيهم كيكونوا، الا عقلتوا معايا البنات هاد اللون هذا راه déjà partagé فيه معكم قميجه، وفيها هاد الشكل هذا اللي كاين في الشال. الا لقيت شي صوره المتر راني غادي نبارطاجيها معكم باش تعرفوا شنو قصدت. ها نتوما شوفوا ليا عاوتاني هاد اللوين هذا، راه déjà كانت فيه كسيوه البنات، كانت فيه كيمينو، كان فيه سروال large. يعني كيديروا ليك الشالات مع نفس الثوب ديال ال ensemble اولا ديال القميجه. المهم راكم فهمتوني. صراحة حاطين ديكورات ديال الفشانات زويونين، لا من الثوب البنات ولا حتى الاثمنه ما بيهاش. عجبوني انا هاد ال partie هادي اللي دايرين فيها الشالات البنات زويونين. هاد الكسيوه هادي عجبتني الصراحة زويونه، كتجي البنات بكميمات طوالين وكتجي مستورة حتى لتحت، واللوينات اللي فيها غزالين زويونين الصراحة. يلا حطوها وعجبتني كنت نصورها نشاركها معكم. الثوب ديالها زويون صراحة، شي حاجة bonne qualité. الثمن 279 درهم، بالحق غالية هذه، غير ال S ديالها البنات وغاليه، اما ال XXL ملا شحال غتكون البنات. هنايا هاد التيشيرتات هادو واعرين فنيونين والثمن ديالهم raisonnable، ها نتوما غير ب 79 درهم، زويونين كيتلبسوا هكا في التحت البنات، وفيهم اللوينات مدخلين فيهم بزاف اللوينات، عندنا ال noir، عندنا ال orange، وكاين هذا الديكور هذا تاني تا هو زويون، الثوب ديالو حريري ورطيطب، وفيها البنات هاد ال traçage هذا بال argenté ب 89 هذا بالحق، فيه هاد لون blanc البنات، وفيه لوين تاني اخر كيجيو هكا نصكم. عجبني صراحة هاد الموديل هذا. هانتوما ال noir ديالو فيه جوج تلوينات، فيه الابيض وفيه هذا الكحل، نفس الثمن ب 89 درهم. صراحة دخلوا موديلات جداد، كل مرة كيحطوا البنات موديلات جداد في الصنيدلات وكنبقى نبارطاجيهم معكم بحال راكم في ال magasin البنات. فما تبخلوش عليا عافاكم بواحد الاعجاب للفيديو وكلمه طيبة البنات. اللي ما تعرفش تكتب كدير غير قالب sticker اي حاجة. الثمن ديال هاد الصنيديله هادي ب 119 درهم، كتجي في الذهبي، زوينة الصراحة خفيفة. وكاين هاد الديكور هذا عجبني بزاف البنات، شي حاجة ديال الصيف وزويونه، وحتى ال qualité ديالها عجباتني. الثمن ديالها كيبقى لنا حتى هو ب 119 درهم، زوينة البنات، كتبقى هي ديال الثوب ماشي ديال الجلد. شفتوا ليا فيها الضفيره زويونه، هذه كتجي حلوة في اللبسه. انا صراحة هذا الموديل هذا عجبني اكثر، وحتى هذا البنات عجبني زويون الصراحة، كيجي هكا فيه هاد الباندا هادي للعلم راها مقاده البنات بالخيط ديال الحصيرة. انا صراحة تعجبت، mais هادو هما الصنيدلات ديال الصيف البنات. الثمن ديال هاد الموديل هذا ب 159 درهم، زويونه حتى هي كتجي حلوة في اللبسه. البنات وصلنا لنهاية الفيديو، تهلاو ليا في راسكم.